السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. العالم القديم مليء بالحضارات العظيمة التي ازدهرت على مر التاريخ، وتعد الحضارة الفرعونية القديمة من أعظم هذه الحضارات. هنتعرف النهاردة على نشأة هذه الحضارة العظيمة. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم الجديد إن شاء الله. الحضارة الفرعونية من أشهر الحضارات القديمة التي قامت على ضفاف النيل في مصر، وقد بدأت الحضارة الفرعونية تقريبا في عام 3150 قبل الميلاد، عندما وحد الملك مينا نارمار جنوب وشمال مصر معا، وتطورت بعد ذلك على مدى 3000 سنة، وضمت سلسلة من الممالك المستقرة سياسيا تخللتها فترات عدم استقرار نسبي تسمى الفترات المتوسطة. وبلغت مصر القديمة ذروة حضارتها في عصر الدولة الفرعونية الحديثة، وبعد ذلك دخلت البلاد في فترة انحدار بطيء، وقد هوجمت مصر في تلك الفترة من قبل العديد من القوى الأجنبية، وانتهى حكم الفراعنة رسميا حين غزت الإمبراطورية الرومانية مصر وجعلتها إحدى مقاطعتها، وانقسمت الحضارة الفرعونية إلى المملكة القديمة. عاشت مملكة مصر القديمة ما بين عامي 2686 إلى 2181 قبل الميلاد، وهذه الفترة عرفت باسم عصر الأهرامات، ويعود هذه التسمية لبناء أهرامات الجيزة العظيمة والتي ما زالت ماثلة حتى اليوم. كذلك بني في تلك الفترة تمثال أبو الهول الكبير، وقد حكمت هذه المملكة من قبل الأسرة الثالثة حتى نهاية الأسرة السادسة، وقد عم الأمن والرخاء هذه الفترة المبكرة من الحضارة الفرعونية. لكن الأمر تغير فيما بعد حين ساءت الأوضاع عند حكم الأسرة السابعة والثامنة، حيث كانت فترة تدني الأوضاع الاقتصادية، وعملت حالة من المجاعة بين أفراد الشعب الذي عانى من الفقر في هذه الفترة. المملكة الوسطى تشمل حكم الأسرتين 11 و12، وكان من أبرز ملوكها الفرعون منحتب الثاني، الذي كان من أبرز أعماله إعادة توحيد مصر تحت حكمه بعد انهيارها خلال الفترة الوسيطة الأولى، كما أنه استعاد النظام السياسي في مصر في النهاية ليحكم قبضته عليه. وقام أيضا الملك منحتب الثاني بإنشاء مجمع الجنائز. وخلال فترة المملكة الوسطى ازدهر الفن وصناعة المجوهرات ومشاريع البناء الضخمة، كما انتعشت التجارة وتوسعت. كما حكم في هذه الفترة منحتب الثالث الذي بنى الأحواض المائية العملاقة في الفيوم وهرم الهوارة. ولكن مع نهاية عصر المملكة الوسطى تعرضت مصر للهجوم من قبل الهكسوس، الذين استعملوا سلاحا جديدا في ذلك الوقت، وهو عربات تجرها الخيول وأسلحة من البرونز. مملكة مصر الجديدة التي كانت في الفترة ما بين 1570 إلى 1544 قبل الميلاد، وتميزت هذه الفترة بأنها فترة ازدهار سياسي واقتصادي كبير، وقام الفراعنة بغزو مناطق كثيرة بمساحات واسعة وضمتها إلى الإمبراطورية المصرية. من أهم الحكام الذين ميزوا هذه الفترة الملك أحمس وتحتمس الأول وحتشبسوت ومنحتب الثالث وإخناتون ورمسيس الثاني. والملك تحتمس كان أول فرعون يدفن في موقع دفن الملوك المصرية وادي الملوك، الذي أصبح كذلك لأكثر من 500 عام. أما الملكة حتشبسوت فكانت من أنجح الفراعنة في مصر، دام حكمها لمدة 22 سنة، وقد وصل الرخاء والقوة والفن المصري إلى أوجه في عهد أمنحتب الثالث. وأيضا قام ببناء معبد الأقصر الذي لا يزال قائما، وأيضا الملك رمسيس الثاني الذي حكم لمدة 67 عام وبنى خلالها العديد من الآثار. الدين في الحضارة الفرعونية. كان الدين في الحضارة الفرعونية من الأشياء المهمة، حيث كان هناك اعتقاد بالحياة الآخرة، وكانت القبور تحوي أدوات فخارية بالإضافة إلى الممتلكات الشخصية للمتوفى. واعتقد الفراعنة أن المتوفى سيأخذ أدواته معه للحياة الأخرى. وكان التطور الأكبر في بدء استخدام التحنيط، فقد كان الاعتقاد السائد أن الجسم يجب أن يظل متماسكا حتى يعيش المتوفى في العالم الآخر. لكن التحنيط كان مكلفا، إذ لم يكن متاحا للأغلبية من عامة الشعب،
بل إنه يقتصر على الحكام والأغنياء فقط. وفيما بعد اتجه تركيز الحياة الدينية نحو المعابد ونحو الأشكال الجمالية كالتماثيل التي بنيت بكثرة بعد ذلك، حيث أصبح الاعتقاد بالآخرة أقل حضورا في الألفية الأولى قبل الميلاد. وكان الحضارة الفرعونية تأثيرا كبيرا على المناطق المجاورة مثل منطقة النوبة منذ العصور القديمة، وفي سوريا أيضا في الألفية الثالثة قبل الميلاد، حيث كانت مصر تستقبل الطوائف الدينية من كل الشرق الأوسط، بينما كانت المهارات المتقنة في الطب وفي السحر تحظى بتقدير كبير من شعوب الحضارات المجاورة كالحيثيين والأشوريين والبابليين. بالإضافة لهذا كانت مصر مركزا مهما للمغتربين اليهود الذين توافدوا على المنطقة، وأثر الأدب المصري في الكتاب المقدس للعبرية، كما حصل التبادل الثقافي بين المصريين وحضارة الإغريق. كما كان لمصر مكانا كبيرا في تطور الحياة الدينية والفلسفية في العصور القديمة المتأخرة، مثل المانوية والهرماتية والأفلاطونية الجديدة. قد أصبحت بعض هذه الديانات فيما بعد جزءا مهما في الثقافة الفكرية لعصر النهضة. نهاية الحضارة الفرعونية. العصر الفرعوني المتأخر بدأ هذا العصر بالأسرة 21 حوالي سنة 1087 إلى 945 قبل الميلاد، حيث كان مصر يحكمها مملكتين، الأولى في الشمال وكان على رأسها الملك سمندس الذي امتد حكمه من الدلتا إلى أسيوط وكانت عاصمته تانيس، والثانية في الجنوب وكان على رأسها الكاهن حريحور الذي اتخذ من طيبة عاصمة له. وكساد الوئام بين الأسرتين المالكتين نتج منه مصاهرة بينهما أدت إلى توحيد الأسرتين تحت حكم بنزم ملك الجنوب. لكن مصر كانت ضعيفة في علاقتها مع بلاد الشام لدرجة أن ملك كبيل طرد رسول الملك المصري حريحور لأنه لا يملك ثمن الأخشاب التي يرغب في شرائها، سعته أشور إلى السيطرة على بلاد الشام، وتم لها هذا الأمر، وأدركت مصر أن الاحتلال سيكون مصيرها، ولذلك أخذ ملكها تهرقا يعمل على تشجيع الفلسطينيين ومدن الساحل السوري عامة على الثورة ضد الأشوريين. ومن المحتمل أن مصر كانت وراء ثورة سور التي جاء أسرحدون بنفسه وحاصرها وتركها محاصرة، واتجه إلى مصر حيث استولى على عاصمتها، وبذلك اعترف كل حكام الأقاليم المصرية بسلطان أشور عليهم ودفعوا الجزية إلى ملكها. ثم بعد سنوات قليلة ثار الملك تهرقا على الأشوريين، فما كان من الملك الأشوري أشور بني بال إلا أن أرسل جيشا قضى على الثورة واتجه جنوبا إلى طيبة واحتلها. وحاول المصريون الثورة للمرة الثانية إلا أن الأشوريين غلبوهم مرة ثانية، وبعدها جاء الملك بسمتك مؤسس الأسرة 23 واستطاع طرد الأشوريين من مصر بمساعدة من ملوك ليديا، كما استطاع دم الجنوب إلى مملكته في الدلتا. وحكم بعد بسمتك عدة ملوك عملوا جاهدين على بعث الحضارة المصرية التي سارت في عصر الدولتين القديمة والوسطى، ولكن لم يهملهم القدر السرعان وتعرضت مصر للغزو الفارسي. بعد تولي كمبيز الثاني الفارسي العرش عمل على تثبيت دعائم حكمه وتأمين حدوده التي قامت فيها بعض القلاقل. وبعد 4 سنوات بدأ التفكير باحتلال مصر وضمها إلى الإمبراطورية الفارسية، وذلك بأن بدأ أولا وأن طلب ابنة أحمس الثاني، ولكنه رفض وقرر أن يرسل له ابنة الملك إدريس بدلا منها، مما أصاب قمبيز بالغضب الشديد وعجل باحتلال مصر. كانت مصر متمتعة في عهد أحمس بتقدم واستقرار كبير طوال مدة حكمه، بالرغم من ذلك كانت هنالك بعض أوجه الضعف الذي بدا أنها تشكل خطرا، منها أن الجيش المصري كان عماده الأساسي على كثير من العناصر الأجنبية المرتزقة، مما جعل ولاءهم محل شك. وأيضا كثرت المنح التي كان يخصهم بها أحمس والتي جعلتهم محل حسد وحقد من المصريين. وكان من نتيجة تلك الأمور أن فر أحد القادة ويدعى فانيس إلى صفوف جيش قمبيز ووشى له بخطة الجيش المصري وموقعه، كما دله على مسالك الصحراء. حاول أحمس الاستعداد للهجوم المتوقع من قبل قمبيز بمحاولة عقد حلف مع بلاد قبرص التي كانت تملك أسطولا كبيرا حتى تكون له السيادة البحرية،
ولكنه فشل حيث خذلته وانضمت إلى فرس. واستطاع قمبيز تأمين الماء لجيشه من زعماء الأقاليم التي سوف يمر عليها. وفي هذه الأثناء توفى أحمس قبل أن يبدأ قمبيز حملته ويصل إلى مصر. وتولى ابنه إسماتيك الثالث الحكم خلفا لوالده. وواجه جيش قمبيز على حدود بيلوزيوم قرب بورسعيد، وهزم بسمتيك في تلك المعركة وانسحب إلى منف. واستمر قمبيز في تقدمه ووصل إلى عين شمس ثم إلى منف، حيث واجه بسمتيك مرة أخرى وهزمه مرة ثانية وأسره في المعركة. واستولى قمبيز على العاصمة وأصبحت مصر ولاية فارسية. لم تستطع الأسرة الحاكمة المصرية التخلص من الغزو الفارسي إلا بعد دخول الغزو المقدوني، وبعده جاء الغزو الروماني، وبقيت مصر ولاية رومانية حتى جاء الفتح العربي الإسلامي. وهنستعرض فيما بعد لأهم ملوك الحضارة الفرعونية التي قامت على أهدافهم أعظم حضارات العالم. ودي قصتنا النهاردة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خلصت حلقتنا النهاردة، ولا تنسوا الاشتراك في القناة ليصلكم الجديد إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.